السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله بحول الله غادي نطرقوا الموضوع ديال كيفية إنشاء شركة لا كرياسيون دون سوسيتي. أول حاجة خص الإنسان يكون عارفها هي شنو هي لاكتيفيتي فين باغي يخدم، يعني المشروع اللي غادي يدير. ثاني حاجة شنو هو النوع ديال الشركة اللي غادي يدير، واش سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، واش سوسيتي انونيم، واش اس ان سي. المهم هاد المرة غادي نطرقوا فقط لصاغ اسوسيي اونيك وصاغل. علاش؟ لان تقريبا الا نقدروا نقولوا بان اكثر من 75 ولا 80% ديال الشركات اللي موجودين في المغرب هما من نوع ديال صاغل ولا صاغل اسوسيي اونيك. شنو الفرق بيناتهم بجوج؟ هو ان صاغل سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي اسوسيي اونيك كيكون فيها شريك واحد ان سول اسوسيي، يعني ماشي كتر. وصاغل هكا عاديه كيكون فيها ابتداء من شخصين حتى ل50 شريك، يعني الماكسيموم 50 اسوسيي. فوق 50 اسوسيي ديك الساعه ضروري عاوتاني كتبدل النوع ديال الشركه. على كل حال اليوم غادي نطرقوا غير لصاغ الاسوسيي اونيك اللي فيها فرد واحد، والصاغ اللي كتكون فيها ما بين جوج الاشخاص حتى ل50 شريك. هذه اول حاجه. دونك دابا غادي نتكلموا على شنو هما المراحل اللي خصك ديرها باش تنشأ الشركه ديالك. اول مساله غدير فوتوكوبي ديال لا كارت ناسيونال هي الاولى، وغتمشي تطلب السيرتيفيكا نيجاتيف. منين كتطلب هاد الورقه؟ كتطلبها من لومبيك. لومبيك هو لوفيس ماروكان دو لا بروبريتي اندستريال اي كوميرسيال. دونك كتمشي لهاد الاداره كتدفع ليهم لا كارت ناسيونال ديالك، وكيعطيوك واحد الاستماره فورمولير اللي خصك تعمرها بجميع المعلومات باش يمكن لك تطلب هاد السيرتيفيكا نيجاتيف. لاش كتصلح؟ اهم حاجه باش كتصلح هاد السيرتيفيكا نيجاتيف هو انك كتعطينا المعلومات على شنو هو الاسم ديال الشركه اللي باغي دير، شكون هو لو بروبريتير المالك ديال الشركه، وشنو هو النشاط ديال الشركه لاكتيفيتي. مي اهم حاجه هو انك يعطيوك البلاصه ديال اسم الشركه، كيعطيوك 5 ديال الاختيارات. علاش 5 ديال الاختيارات؟ هو ان ما خش يكونوا مثلا في المغرب كامل جوج شركات بنفس الاسم. ما يمكنش جوج شركات يكون عندهم نفس الاسم ديال لا سوسيتي، هذه امبوسيبل. دونك كتعطي الاسم الاول، كتعطي الاسم الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. هما منين كيدخلوا السيستم ديالهم في لورديناتور كيشوفوا الاسم الاول، الا لقاو نفس داك الاسم ديجا كاينه واحد الشركه مثلا في الدار البيضاء، دونك كيلغيو داك الاسم، كيمشيو للاسم الثاني كيلقاو نفس الاسم كاين واحد شركه في وجده، كيلغيو الاسم الثاني كيدوزوا الاسم الثالث، وهكذا دواليك حتى كيلقاو الاسم اللي ما كاينش نهائيا في المغرب باش كيعطيوه لك الاسم ديال الشركه ديالك. هذه اول مساله. هاد السيرتيفيكا نيجاتيف اللي هي الشهاده السلبيه كتقام عليك ب 230 درهم. الا مشيتي لومبيك وخديتيها بنفسك وطلبتيها بنفسك كتخلص 230 درهم. وإلا مشيتي طلبتيها باغ انترنت، يعني دخلتي لو سيت ديالهم في الانترنت وطلبتيها باغ انترنت كتخلص عليها غير 170 درهم. دونك الفرق ديال 60 درهم. دونك على كل حال انا غادي نحط لكم لو لين ديال لومبيك في التعليقات في لا ديسكريبسيون باردون. دونك اللي بغى يقدر يطلب هذا سيرتيفيكا نيجاتيف ديريكتومون من لو سيت انترنت ديالهم. هذه اولا. ثاني حاجه غادي نتكلموا عليها هي المركز الرئيسي، لو سياج سوسيال، سيتادير فين غادي دير المقر ديال الشركه ديالك. دونك عندك 3 ديال الاحتمالات، يا اما كتكون انت مالك ديال واحد المكتب ولا البيرو، فوالا كتكون انت بروبريتير وكتمشي وكدير فيها، هذيك هي فين غادي يكون الشركه ديالك. دونك كتدفع مع الوراق ديالك ديال انشاء الشركه شهاده الملكيه بان داك الملك راه ديالك وبغيتي دير فيه شركه. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه هو لوكاتير، انت كتمشي تكري، كيعجبك شي محل كتمشي كتكريه. دونك شنو كيطلبوا لك باش دير انشاء الشركه في داك المحل؟ الكونطرا دو باي، يعني عقد الكراء زائد شهاده الملكيه ديال صاحب الملك، كيعطيك بان فعلا انا هذا الملك ديالي وانا كاريه لهذا السيد باش يدير به الشركه ديالو. الحاله الثالثه هي الدوميسيلياسيون، انسان ما عندوش باش غادي يكري، ما عندوش باش غادي يخلص الكرا وما باغيش مثلا ما عندوش المحل ديالو. في هذه الحاله كيمشي عند كونطابل فيدوسيير اكسبير كونطابل كيدير له دوميسيلياسيون. دوميسيلياسيون سيتادير كيعطيه واحد العقد
بينه وبين السيد اللي غادي يكريي الشركه، كيعطي عقد بان الشركه ديال هذا السيد الوراق ديالو جميع لي بابي ادمينستراتيف يقدر يتوصل بهم في لادريسه الفلانيه كتسمى دوميسيلياسيون، وكيخلصوا عليها الناس ابتداء من 500 درهم حتى ل 2500 ولا 2800 درهم، دونك على حسب المقر لادريس ديال هذا السيد فين غادي يكون. هذه ثاني حاجه هو المركز الرئيسي لو سياج سوسيال. دونك ثالث مسألة غادي نتكلموا عليها هما لي ستاتيو، النظام الأساسي للشركة. هذا هو القانون اللي كينظم التسيير ديال الشركة، كيكون فيها الادريسه، كيكون فيها العنوان ديال مالك الشركه، كيكون فيها الاسم والعنوان ديال الانسان اللي غادي يجيري هاد الشركه. المهم كيكونوا فيها بزاف ديال لي كلوز. انا غادي نحط لكم ان موديل ديال لي ستاتيو ساغل، غادي نحطهم لكم في ديسكريبتيف الناس اللي بغاو الموديل ديال هاد ستاتيو. في شاك باج كيتسجل كيتليغاليزا ب20 درهم لا باج. هو اون جينيرال هاد ستاتيو كيكون فيه ما بين 4 5 6 ديال لي باج، كل باج خص يتحط فيها تامبر ديال 20 درهم بوغ شاك باج، يعني ان ستاتيو واحد كيتقام تقريبا ب100 درهم. دونك نتا الا بغيتي دير الشركه ديالك على الاقل خصك دير واحد 4 ولا 5 ديال لي ستاتيو اوريجينو، وحده كتكون عندك، وحده كتكون عند الكونطابل، وحده كتعطيها للبنكه، وحده مثلا بغيتي كريدي من شي سوسيتي دو فينانسمون. دونك من الاحسن على الاقل يكونوا عندك في التاسيس الاول ديال الشركه دير واحد 5 ديال 4 ولا 5 ديال لي زوريجينو ديال لي ستاتيو. كل ستاتيو كيطيح عليك تقريبا بواحد 100 درهم، لان 20 درهم لاباج كيتحط فيها تامبر ديال 20 درهم لاباج. رابعا كيكون البروسي فيربال دو لاسامبلي جينيرال كونستيتوتيف، محضر الجمع العام التأسيسي. هذا كيكون فيه النوميناسيون دو جيرون. هو من الأحسن هو أن النوميناسيون دو جيرون تكون في هذا البروسي فيربال، ما تكونش في ستاتيو. انا جو بريفير 1000 فوا ان ما يكونش لو جيرون ستاتوتير. علاش؟ لان مثلا الا درنا في ستاتيو درنا واحد المسير، هذا السيد هو اللي غادي يجير لنا وغيسير لنا هاد الشركه. ما تعرف شنو الوقت شنو غادي تجيب، ما غيبقاش هو كيسير الشركه، تنازل على تسيير الشركه، بغا يديميسيوني ويمشي بحالاتو، غادي تجيب نتا ان اوتر جيرون. دونك خصك تعاود لي ستاتيو من دا وجديد، وغادي تقام عليك بحال راك درتي كرياسيون دو سوسيتي جديده، لان لي ستاتيو كاملين خصهم يتعاودوا، وغادي تعاودوا في لا بوبليكاسيون ديال البولتان اوفيسيال. دونك بزاف ديال الوراق وبزاف ديال لي ديمارش ادمينستراتيف. دونك من الاحسن ان لا نوميناسيون دو جيرون تكون في لو بروسي فيربال دو لاسامبلي جينيرال كونستيتوتيف، و ستاتيو يكون فيه النظام ديال التسيير ديال الشركه بوحديتو. هذه احسن حاجه. وبيان سور هذا البروسي فيربال دو لاسامبلي جينيرال كونستيتوتيف حتى هو كيتصوب 20 درهم لا باج، كيتحط فيه تامبر ديال 20 درهم. داكوغ. وبيان سور هذا البي في كيدارلو لونغوجيسترومون، تسجيل او ميم طون كيتسجل هو، و او ميم طون كيتسجل الكونطرا د باي. الا كانت عندك الدوميسيلياسيون عند ان كونطابل ولا ان اكسبير كونطابل ما محتاجش للتسجيل، ولكن الا كان عندك العقده ديال الكراء ضروري خصك دير التسجيل ديال عقده الكراء ودير التسجيل ديال البروسي فيربال. داكوغ. دونك هذا التسجيل كيتقام عليك تقريبا ب 200 درهم، كيتقام عليك ب 200 درهم. ولكن الله يعطيكم الستر فاش تصوبوا هاد البروسي فيربال والكونطرا د باي ما تعداوش 30 يوم باش تسجلوه. الا فتو 30 يوم كتكون عندكم واحد الدائره بيناليتي ديال 200 درهم اون بلس. دونك من الاحسن ان قبل ما تسالي ديك 30 يوم خصك تسجلهم ضروري ومؤكد. سادسا كتمشي كدير التسجيل ديالك في لا تاكس بروفيسيونيل وفي ليدونتيفيكاسيون فيسكال. ضروري خص يكون الشركه ديالك يكون عندها واحد ليدونتيفيون فيسكال باش كتعرف، ولا تاكس بروفيسيونيل، و بيان سور ما نساوش ليدونتيفيون كومان دو لونتربريز. هادشي ضروري خصك تصوبو فين؟ في الاداره العامه للضرائب. هادو كتمشي كتصوبهم بثلاثه، كتاخد واحد لي زاتيستاسيون فيها لا تاكس بروفيسيونيل، وحده ديال ليدونتيفيون فيسكال، وحده ديال لي سي او ايدونتيفيون كومان دو لونتربريز. سابعا كاينه لانسكريبسيون او ريجستر دو كوميرس، السجل التجاري. هذا كيتصوب في المحكمه التجاريه، كيتصوب تقريبا بواحد 150 درهم،
وكيطلب ليهم او ميم طون فاش كتدير التسجيل ديالك في المحكمة التجارية كتطلب ليهم موديل جي، روجيستر دو كوميرس موديل جي، كيتقام عليك هاد العملية ب150 درهم. مور لو روجيستر دو كوميرس خصك تمشي تسجل في لا سينيسيس، كتسجل ماشي نتا، كتسجل لا سوسيتي ديالك في لا سينيسيس باش يمكن لك من هنا لقدام دير لا ديكلاراسيون سينيسيس لي زومبلوي ديالك لي سالاريي اللي غادي يخدموا عندك. دونك الشركة خصها ديجا تكون مسجلة في لا سينيسيس. تاسعا كاينه لا بوبليكاسيون او بولتان اوفيسيال و جورنال ليغال، سيتادير منين كتأسس الشركة وكتصوب الوراق ديال كاملين وكتسجلهم وكتسالي لي ديمارش كاملين، خصك تعلن على هاد الشركة في جورنال ليغال وفي البولتان اوفيسيال. هاد العملية كتقام عليك تقريبا بواحد 400 درهم. يعني كتاخد داك البولتان اوفيسيال كتلقى فيه انشاء شركه اسمها لواي فلاني، المقر الرئيسي ديالها لواي فلاني، لو جيرون ها هو شكون، لو كابيتال ديال لا سوسيتي ها شحال. المهم كيكون فيها الديتاي ديال انشاء هاد الشركه. اخر حاجه كاينه لانسبكسيون دو طرافاي و لاسيغونس. هاد جوج الحوايج الغالبيه ديال الشركات ما كيديروهمش، ولكن هما تقريبا الزاميين. من الاحسن ان فاش دير لا كرياسيون ديال لا سوسيتي تاخذ الدوسي ديال لا سوسيتي تديه لانسبكسيون دو طرافاي باش الانسبكتور كيعرف بان راه كاينه واحد الشركه حتى هي عاد تحلات جديده ولا تتابعه ليا كاينه في البلاصه الفلانيه المنطقه الفلانيه. وبالنسبه للاسيورونس من الاحسن انك دير اسيورونس لي زومبلوي ديالك، ما كتعرفش الحوادث اللي كتوقع، المهم كتكون مسورين حتى لا سوسيتي ديالك. هادشي كامل بيان سور هادشي باش تكري لا سوسيتي ديالك تقريبا الا قمتي بها انت بنفسك كتقام عليك ما بين 1500 1600 درهم. المصاريف كامله نهائيا كتقام عليك تقريبا ما بين 1500 1600 درهم. كاينه واحد المساله اللي هي مهمه خليتها لكم حتى الاخر. اون جينيرال تقدر دير هاد لي ديمارش كاملين في السونتر ريجيونال دانفستيسمون، المركز الجهوي للاستثمار ديال المنطقه ديالك، بلاص ما تبقى انت مثلا كتمشي من لا سينيسيس عاوتاني تمشي لومبيك، تمشي لمكتب الضرائب، تمشي للمحكمه التجاريه كدير هاد لي ديمارش كاملين. شنو دار هذا المركز الجهوي للاستثمار؟ دار واحد ديبارتمون، واحد المكتب سماه الكيشي اونيك. منين كتدخل كتاخد المعلومات حتى لا فان ديال لا كرياسيون ديال لا سوسيتي ديالك، فيها الناس اللي كيتكلفوا لك بلا سينيسيس، فيها الناس ديال المحكمه اللي كيديروا لك الروجيستر دو كوميرس، كاين الناس ديال المكلفين بالضرائب وكيصوبوا لك لا تاكس بروفيسيونيل ويصوبوا لك جميع الاوراق اللي غادي تحتاج لهم لي سي او ليدونتيفيكاسيون فيسكال. يعني هذا المركز الجهوي للاستثمار الا كان في المدينه ديالك احسن حاجه تقدر تستافد منها هو انك كتمشي منين كتبدا لي ديمارش من واحد حتى الاخر هما كيقوموا لك بها وفي نفس المكتب بلا ما تحتاج انك ديبلاصا من اداره لاداره. دونك اخيرا غادي نتكلموا على الكابيتال سوسيال، يعني المبلغ اللي غادي دير به انشاء الشركه. هو هذا المبلغ كيكون ابتداء من 100 درهم فما فوق، ولكن انا بالنسبه للناس اللي كيديروا كرياسيون ديال لا سوسيتي ب 100 درهم ولا 200 درهم راه زعما ما عندها حتى شي معنى. علاش؟ لان القانون كيقول لنا ان الا هاد الشركه خسرات الخساره ديالها ما خصهاش تعدى 75% من المبلغ ديال الكابيتال. ايماجيني انني درت كرياسيون ديال لا سوسيتي 100 درهم، خدمت في الشركه ديالي لمده ديال عام، خرجت ديفيسيتير يعني كانت عندي واحد الخساره، هاد الخساره ديال مثلا 5000 درهم. القانون كيقول لي لا ما يمكنش، واش الكابيتال سوسيال ديالك 100 درهم وانتي دايره لنا الخساره ديال 500 درهم، من الخساره ما خصهاش تعدى 75% من الكابيتال، يعني ما خصكيش تعداي 75% من الخساره ديال لا سوسيتي ديالك، سكي امبوسيبل. وفي هذه الحاله شنو هو الحل اللي خصني ندير؟ هو انني خصني ندير اوغمونطاسيون دو كابيتال سوسيال. وهاد لوغمونطاسيون دو كابيتال سوسيال غادي تقام عليا بحال حليت شركه من دا وجديد، غادي نبدل ستاتيو، غادي نبدل البولتان اوفيسيال، غادي نبدل لو ريجستر دو كوميرس، غادي نبدل دونك بحال عاد عاودت من دا وجديد. دونك من الاحسن من النوبه الاولى خصكم ديروا واحد المبلغ ديال الكابيتال اللي هو معقول. دونك الا عندكم شي تساؤل او تعليق حطوهم لي في لي كومونتير، وكنشكركم على المتابعه
و merci pour tout le monde. Au revoir.